فهي قضايا حيوية تتصل بحاضر ومستقبل وتطلعات الشعوب العربية، وتتقاطع مع تحديات ذات أبعاد إقليمية ودولية، ولا أبالغ إن قلت أنها غير مسبوقة في تاريخ المنطقة، وتتطلب التعامل معها ببصيرة نافذة ورؤية مستقبلية واضحة ومقاربة واقعية، كما تتطلب أيضا دعم جامعة الدول العربية ومنظماتها المتخصصة حتى تتمكن من الاطلاع بالدور الجديد المنوط بها إزاء هذه المستجدات والأحداث الجارية في عالمنا العربي. معالي الشيخ صباح الخالد الحمد الصباح، نائب رئيس الوزراء وزير خارجية دولة الكويت الشقيقة، أهنئكم على توليكم رئاسة مجلس الجامعة، وأنني لعلى يقين بأن ما تتمتعون به من كفاءة وحنكة سياسية واسعة سوف يمكنكم من الدفع بمسيرة العمل العربي قدما نحو تعزيز التضامن والتوافق العربي وخدمة المصالح العربية المشتركة. ولا يسعني معالي الوزير إلا أن أتقدم بخلص الشكر على ما ذكرته في كلماتكم من الإعراب عن التقدير لما يقوم به زملائي في الأمانة العامة من جهود وتفان في الاطلاع بمسؤولياته. كما أتوجه بالشكر والتقدير إلى دولة الشيخ حمد بن جاسم بن جبر الثاني رئيس مجلس الوزراء ووزير خارجية دولة قطر الشقيقة، الذي قاد دفة العمل العربي المشترك بكل اقتدار وبكل كفاءة، وأضفى على رئاسة المجلس الوزاري ديناميكية متميزة ونشاطا دبلوماسيا بارزا بفضل إدارته الناجحة لاجتماعاتنا وتعامله الجدي والمتفاني مع القضايا العربية الساخنة. السيد الرئيس، أود في هذا المقام أن أركز على بعض العناوين الرئيسية التي يتضمنها جدول أعمال هذه الدورة، وعلى رأسها كما هي العادة دائما القضية الفلسطينية التي تشهد حاليا جمودا تاما في مسارها التفاوضي لإنهاء الاحتلال الإسرائيلي، وذلك بسبب إصرار سلطات الاحتلال الإسرائيلي على التمادي في مخططاتها الاستيطانية ورفضها الالتزامات بمرجعيات تحقيق السلام وقيام الدولة الفلسطينية وعاصمتها الدولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية، والانسحاب من جميع الأراضي العربية المحتلة إلى خط الرابع من يونيو حزيران 1967 كما تنص على ذلك قرارات الشرعية الدولية، وذلك رغم المبادرات المتنوعة والصيغ المتعددة المطروحة على الساحة، ورغم الجهود العربية والدولية المبذولة لإقناع إسرائيل بمزايا تحقيق السلام العادل والشامل والدائم وضمان كفالة الأمن للجميع وأهمية إخراج المنطقة من دوامة الاضطرابات وحالة التوتر وويلات الحروب. والواقع أن شعور إسرائيل بأنها محصنة في مجلس الأمن ضد أي محاسبة أو أي إجراءات رادعة من قبل المجتمع الدولي يشجعها على تكريس احتلالها الأراضي العربية المحتلة ومواصلتها حصارها الظالم لقطاع غزة، وانتهاك سياسة طمس المعالم الإسلامية والمسيحية لمدينة القدس الشريف